السلام عليكم. اليوم le 12 du 12 12 12، الخميس. so اليوم ها هو ال chart كي كان عندي، هذا ال ETH، الدول ديالي فين كاين، اللي هو ال high of the day ديال اليوم النيت. صافي، غادي نزيدو هكايا. okay، دابا هذا هو opening range gap. okay، هذا ديال اليوم ES، وهذا اللي هنايا. اسمحوا لي حيت كان كيجي واحد les notifications، ندير غير mute. صافي. Okay، هنا دابا السيناريو ديالنا كي داير. شفتوا الدور ديالنا اللي عندنا هو ال high of the day اللي حنايا فيه، اللي الفوق كاع، يعني انايا باغي نقلب على ال buy، ولكن ال buy ديالي انا ما يمكنليش غير نجي ونبرك عليها. خاصني ال time وخاصني ال price يكون ليا شي بلاصة مزيان، خاصني شي key level ولا شي حاجه. المهم على حساب ال price action كي داير، راه حتى هنايا كون جا ال price ودفع push نيت وبين لي بانه باغي يطلع، راه غادي ندخل معاه نيشان هنا. المهم ال price شنو بدا تيدير؟ هنايا جيت رسمت غير low of the day اللي عندنا في الناسداك، يعني هذا sell side liquidity زوينة بزاف. نبغي ال price يهبط ياخذها، يوصل لي لهذا ال key level اللي هنايا كاع ولا هذا اللي هنايا، ونطلع معاه. شنو غادي يبقى يدير ال price؟ يبقى غير تيرانجي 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 تيرانجي. هذه حاجة زوينة وخايبه في نفس الوقت، mais المهم كنت كنساين ال macro time، نشوف بانه يبدا ليا ديك الدفعة ديال ال macro time. المهم ما دارهاش، ال price بقى مازال غير كيرانجي. شنو كتبت انا؟ ما مشاش. زعما بانه ال price يهبط. راه كنت وسط هادي، كنت وريت شنو كنت باغي انا، زعما ديال ديك اللعيبة ديال les analystes وكذا، بانه داير flèche هكايا هكايا للفوق. نسيت فوقاش كنت درت انا. okay، هاي انا لقيتها في ديك la partie. هكايا كنت كنقول بانه ال price يجي يهبط لينا لهاد البلاصة هادي ويطلع. okay، هادي يعني هادي هي الفكرة اللي كانت عندنا. صافي، دابا نمشيو لل chart. ها هو ال chart، ال price بقى تي لا ماشي هذا، خاصني بعدا نوريكم l'exécution. يا ودي يا ودي، كنت حبست ال record وعاد درتو عاوتاني من بعد. ها هو، ملي شفت ال price انه وصل ليا ال key level ديالي وخدينا اخر low اللي كنا مكريين في النهار، صافي كنساين باش يبين ليا بانه راه باغي يقلب النيت. الله، ها هو هبط. يلا سير سيدي سير سير. شنو هذا؟ كنت كنطلع على ال ES النيت. Okay، ها هو هبط، ها هو هبط. حتى هذا واحد ال key level عندي. okay، ال price تاتشا فيه ودار هاد ال up move هذا، وعيني تاع ال ES، حتى ال ES دار داك ال up move. okay، هنا يعني شنو غادي نساين؟ شفتو ال price كي push هنايا، صافي بدات كتبان ليا ال trade idea ديالي. okay، شفتو هاد ال push هذا كي دار؟ صافي هنا بدات كتبان ليا ال trade idea ديالي. رجعت شفت ال 15 minutes، شفت غير ال candle ديال ال 15 minutes كيفاش سدات، حيت يلاه سالت ال 15 minutes. صافي هنا غادي نثيق في ال setup ديالي. une fois يرجع ليا لهنايا غادي نبرك على ال buy ديالي. ال setup تحط. صافي، SL 30 point، TP 40 point، كي ديما 40.50، ونخليو ال trade يمشي. ال price يزيد يهبط علينا لتحت. ملي شفت هاد الهبطه هادي هكايا قلت صافي راه غادي نقد نسيكوريزي بعدا ال trade ديالي، نطلع ال SL. une fois ناخذ هاد اخر high هذا، وما كرهتش يكون ب candle close فوقها، ديك الساعات كنت غادي نطلع ال SL. صافي ال price غيديرها، انايا رسمت هذيك، تنساي ال price يبوشي. okay، ها هو ال price تيبوشي. صافي غادي نطلع ال SL. Good. صافي price غيبقى يدير. Okay، une fois بوشا ليا لهاد ال SIBI اللي تكريات، هذه هي اول SIBI تكريات لينا. Okay، هي لا نعتبروها حيت هي اللي كبيره، اما هادو هنايا صغار. يعني كنساين نشوف ال price شنو غادي يدير. mais ملي شفتو مبوشي هكايا وتا ال ES مبوشي، يعني غادي ندير break even ديالي. ال price صافي غادي يسد ليا هكايا، يعني صافي ما كاين لاش نخلي SL تا هو هنايا، غادي نديرو break even. هنا راه تحت ال break even بشويه. صافي هو ال break even ديالي. ال price غادي يمشي تيجري لل TP، ها هو طلع ضرب لينا ال TP ديالنا. صافي خرجنا. غادي نوري l'exécution، ها هي، وري l'exécution بال price فين وداك الشيء. السي محسن، ها هي كانت هذه هي l'exécution. Okay، في ال chart ها هي، نعاودو نرجعو لها. ها هي ال position ديالنا كانت هكايا. Okay، والدور ديالنا مازال الفوق، ها هو، حيت حنايا bullish، راه ما كاين لا bearish لا والو. صافي هذا ما كان، هذه هي ال position ديال اليوم. ها هو ال profit، نزيد شوية هكا باش يبان ال compte كي ديما. ها هي. 11.08. La balance عندنا 51361، ربحنا 810 ديال الدولار. دابا عندنا 51361. عاوتاني عاودنا رجعنا لديك البلاصة ديال انه خاصنا trade واحد ونديرو ال payout. شحال خاص تكون في la balance عندنا؟ خاص تكون هكايا، اللي هي 52038. خاص تكون عندنا هاد la balance باش نقدروا نديرو payout ديال 1200 دولار. okay، يعني لا نقصناها من داكشي اللي عندنا 52038. منين جبتي هذه يا محسن؟ راه كنت déjà وريتها لكم في ديك ال rubrique ديال ال payout على حساب ال consistency. okay، انا عاود نوريها لكم عاين. ها هي، قال لك please continue trading to meet the consistency requirement. هي l'anglais يا ودي يا ودي، anglais جوميا. You need to have كذا شي كذا شي of total profit of this cycle given your best day. okay، فهمنا دابا شنو اللي خاصنا. غادي نجيو لهنا، يعني هادي ناقص، فينا هو نينجا؟ ها هو، ناقص la balance اللي عندنا، ناقص 51361، يعني غادي يخصنا 677 دولار باش نقدروا نديرو payout ديالنا. حنا غادي نارونديوها ل 685 دولار باش نبقاو tranquille. يعني هذا هو ال profit اللي خاصنا نديرو في ال trade الجاي باش نقدروا نديرو payout ديالنا. هذا لا قسمناه على 20 باش يعطينا شحال من point، غادي تخصنا 34.25 point باش نقدروا نديرو payout ديالنا. يعني خاصنا trade بهادو النيت. okay، دابا ما حدا يكون عندنا هاد ال trade باش نديرو payout، غادي نحاولوا نصبروا على ال A plus ديالنا. يعني غدا على حساب ال PA كي داير وداك الشيء كامل، كانت معطيه لنا l'opportunité تبارك الله، ما كانتش معطيه غادي نسينو نهار اخر. okay، so هذا ما كان، ونشوفكم في ال trade الجاي ان شاء الله. Peace. السلام عليكم. اليوم le 13 ديسمبر، ها هو اليوم الجمعه. نشوفوا ال trade idea اللي غتكون عندنا. نحاول نشرح لكم دابا من دابا باش تفهموا ال logique. الناسداك كان داير لينا all time high جديد، هذا اليوم دار لينا all time high. okay، كان عندنا واحد النضوق كبير دار حل بواحد ال gap اللي كبيره، وال price ريتراسا تاليها، ومن تما هو غير طالع. okay، ليلى كانت دايرة شدات هذا ال buy هذا هنايا، راه بارطاجاتو في واحد ال reel في انستغرام، شرحات كيفاش كانت good entry. المهم ال ES كان مازال ما عطاناش all time high، ال ES مازال ما خدا ليناش حتى ال previous daily high. انا بالنسبة لي هذيك ما كنعتبرهاش SMT، كنعتبرها six sister، حيت حنايا في واحد التراند اللي غاديين طالعين، باين التراند، باين ال bias، حنا bullish. يعني حتى ال ES c'est juste question de temps صاي باش يمشي حتى هو يدير لنا all time high جديد. okay، المشكل اللي عندنا هذا النهار هو اليوم الجمعه، زائد الناسداك دار لنا all time high، يعني يقد يدخل لنا غير في consolidation هذا النهار، يبقى هبط طلع هبط طلع seek and destroy. okay، يعني هادشي كامل انا واخدو في بالي. انا ما كرهتش ناخذ ال buy حيتاش نمشي مع ال marché، ما حدنا حنايا bullish نمشيو مع ال marché، mais ما تعرفش شنو يدير ال price، يقد يزيد يهبط يريتراسي اكثر وعادي يطلع. okay، يعني حنا خاصنا نتادابطاو مع ال price. okay، غادي نجيو هنايا، رسمنا ال opening range gap. ال opening range gap كانت vraiment كبيرة بزاف، عادي حيتاش اصلا ال price حل ب gap زائد عدد ال gap هادي. المهم يعني هنايا دابا انايا كنساين غير ال price يبين ليا شنو باغي يدير، واش باغي يهبط يريتراسي حتى لتحت ال CE ديال ال opening range gap اللي جات لنا مع النضوق new day opening gap، oui يهبط حتى لهنايا ريتراسي عادي يطلع، ولا غادي نكملو higher نيشان وما نهبطوش كاع نعمرو هذا لتحت هذا هنايا. okay، يعني انايا خاص ال price هو اللي يبين لي هذا الشيء. لما بينوا لياش الناسداك يقد يبينوا لي ال ES. okay، هنا تنشوفوا ال price تيدير. هنا راني مربع يدي وجالس تنتفرج في ال chart. okay، هنايا لاحظت بانه ال ES غادي يكري ليا BC مزيانه، يعني ال price نبغيو هنايا في ال ES يهبط يتريدي لنا في هذا ال BC ويزيد يكمل higher. okay، الناسداك داير ليا plan زويون، هو مع ال open بقى غادي غير طالع طالع. okay، يعني انا دابا ال ES هو عطاني ال confirmation ديال ال buy بانه راه ال ES باغي يطلع ياخذ ليا ال previous daily high على الاقل. okay، يعني دابا هنايا غادي نساين غير شي confirmation في الناسداك باش نيكزيكوتي، ما بانتش نقد نساين شوية ولا غادي نيكزيكوتي عاوتاني based على ال ES. المهم مازال كنساين نشوف ال price شنو يبين ليا. الناسداك غادي يدير لنا هاد ال push هادي هكايا كامله، good. هنايا واخا كون خدا لينا هاد الاخير high، دار لينا all time high جديد، كنت واخا هكاك مازال نزيد نقلب على ال buy ديالي حيت مازال طالعين. علاش؟ بسبب ال ES. ال ES هو خاصو يطلع ال previous daily high. okay، هنا الناسداك كيبين لي بانه غادي يكري لي اول fair value gap ديالي، ها هو كرياها. هنا كنحسب كنشوف باش حتى كان ال SL تحت لا دخلت buy من هنا ال SL فين غادي يجي. كان ال SL مزيان، هنا كنشوف ال TP صافي. هنا حطيت ال buy limit ديالي في ال fair value gap. okay، كنشوف بانه ال ES مزيان، كيبين لي بانه vraiment غادي يطلع، ريسبكتا لي هاد ال fair value gap to the tick هنايا باش ستا وطلع. يعني هاد ال fair value gap مزيانه. عطاني هاد ال push هذا، يعني دابا خاصو يحترم ليا هاد down close candle، زائد يقد يضرب عاوتاني غير في هاد ال high ديال ال opening range gap ويزيد يكمل. يعني صافي عندي trade idea based على ال ES زائد ال PR اللي عندي في الناسداك. الناسداك زاد خلى لي هاد ال fair value gap، يعني احسن حاجه. يعني هنايا الناسداك تيقول لي هذه هي l'exécution ديالك، ما خاصكش تزقلها. okay، انايا هنا كنبقى ميكانيك، صافي شفت هاد الشيء، عندي ال narrative ديالي، غادي نحط ال limit ديالي وغادي ندخل مع ال price. okay، ال price غادي يدير هادي déjà fois deux. okay، هنا دخلني، درت ال SL ديالي، غندير TP ديالي. كما قلت لكم TP فيه 32.25 point، يعني داكشي اللي ناقصنا باش نقدروا نديرو payout ديالنا. شوفوا ال ES شنو دار، شفتوا زاد عاود trade ليا في هاد ال fair value gap، مزيانه، good. okay، هنايا وريت بانه ال price دابا من هنايا خاصو يبدا ال up move ويطلع ليا حتى ال previous daily high. okay، شفتوا هادشي كامل دابا كنهضر غير على ال ES، الناسداك ما سوقيش فيه، صافي عطاني داكشي اللي بغيت نشوف، ولكني trade idea كاملة دايرة على ال ES. okay، صافي هنايا ال price غادي يبقى غادي. هنايا كنت باغي نحط ال SL ديالي تحت هذا ال low هذا، mais قلت بلاتي بعدا نشوف ال price غادي يدير. صافي ال price غيبقى جالس تيدفع. هنا غادي نرسم واحد ال line مع هاد down close candle، حيتاش حنايا دابا bullish، صافي ال price خاصو يطلع، خاصو ي respecter ها. ها انا رسمتها، صافي كنساينو تنساينو. هنا كنت كنساين دابا غير ال price يطلع ي créer ليا high جديد، ديك الساعات عاد كنت غادي نحرك ال SL، وداكشي اللي غادي يدير price. ES ها هو احترم ليا ال down close candle، خدينا اخر high، طلعت ال SL تحت ال low ديال هاد ال up close candle. صافي مازال ما نديرش break even تيبين ليا ال price شنو باغي يدير. okay، حيت مازال يقد يزيد يعاود ياخذ ليا هاد ال low ديال هاد ال candle ويزيد يطلع. okay، نفس هاد ال mouvement اللي قد يدير الناسداك هو اللي يديرو هنايا ال ES، يزيد يطلع لل high ديال ال opening range gap. هنايا شنو كنكتب؟ عاين نعاودو نديرو نحيدو ال speed، نديروه عادي باش تشوفوا ال mouvement. هنا كتبت خاص speed دابا، sinon مشينا فيها. علاش؟ حيت هو يلاه دار لينا all time high جديد، يعني دابا صافي ال price هو تيبين لنا بانه غادي ي créer ليا واحد ال fair value gap جديده، down close candle، يعني صافي خاصنا نبداو دابا. دابا هنا فين خاصنا ن push يو باش حتى ال ES يبدا ال push ديالو يمشي لنا للدول ديالنا. okay، يعني هادشي اللي درت، كتبت خاص speed دابا sinon مشينا فيها. يعني دابا انا تنوجد بانني نقدر ندير break even في اي لحظه، كنساين غير هاد ال candle هادي على الله وعسى هي اللي دير ليا ال push. okay، علاش؟ باش ت créer ليا ال fair value gap، يعني كانت هذه هي الفكره. صافي ال price غادي نشوفو هكايا، ها هو غادي يبدا ال speed ديالو، غادي نفهم بانه صافي نقد ندير break even ديالي. يلا سير محسن، يلا زيد، ها ها ها، ها. يلا دير break even ديالك. صافي، يعني ال trade idea كاملة مبازيه على ال ES زائد ال fair value gap في الناسداك. ها هو ال price مشى ضرب لينا ال TP وعطى داك ال speed اللي كنا باغيين في هذه البلاصة هنا. okay، so كان هذا هو ال trade. دابا نمشيو لل TradingView، نمشيو لل chart. ها هو ال chart. okay، شوفوا ال ES، واش ال ES دار لينا داكشي اللي بغينا؟ ال narrative ديالنا كان كامل باين بانه ال price يمشي يطلع ال previous daily high وداكشي كامل. واش دار لينا داكشي اللي بغينا؟ ما داروش. واش خدينا ال trade؟ خدينا ال TP ديالنا؟ خديناه. هنايا ما كاينش الزهر، حيت ها هو حتى كون كان 40.50 حتى هو كان يضرب لينا ال TP ديالنا، فهمتوا؟ يعني في جميع الاحوال TP مضروب مضروب. okay، غنحيدو هذا، نخليوها هذه باينة هكا، صافي. okay، يعني خلينا حنايا في 32 25، ياك؟ غنشوف واش 2 34 25، ماشي 32، 34 25. كان هكا ال trade ديالنا مبازي كامل بهذا ال narrative ديال ال ES. ال ES صدق ما دارش داكشي اللي بغينا وشوفوا كيقلب، ولكن واخا هكاك ما سوقيش انايا، ال trade idea ديالي كانت مزيانه. okay، هنايا شنو دار لينا ال macro time؟ بدا من هنايا جا بدا ال down move، بدا ال reversal، tant mieux، الله يسهل عليه. طريق السلامة اخاي الناسداك، طريق السلامة اخاي ال ES، ما سوقيش انايا في هادشي. okay، شديت ال trade ديالي، صافي كانت ال trade idea ديالي هي هادي، صافي هذا ما كان. دابا غادي نوري la balance، ها هو باش يبان، نحل غير هذا. okay، يبان ال compte عاوتاني، ها هو ال compte 1102، ها هي la balance 52046. حنا شحال كان خاصنا في la balance؟ خاصنا 52038 باش نقدروا نديروا ال request ال payout ديالنا ديال 1200 دولار. okay، يعني هذيك 600 وكذا و 600 شي حاجة اللي كانت ناقصانا، حنا خدينا فيها 685 باش زدنا couvr ينا شويه، ما عرفتي شنو يقد يوقع. شدينا هذا ديالنا، ودابا بالليل غادي نقدو نديرو ال demande ديال ال payout ديالنا. okay، عاوتاني مع الليل، une fois كيسد ال marché مع ال 11 وشي حاجه، غادي ندير request ال payout ديالي وغادي نوريكم ال process نيت بحال ديك المرة في الفوركس. وغادي تشوفوا اصلا My Funded Futures كيدوزو payout دغيا دغيا، vraiment دغيا دغيا، ما كتكملش عليه 24 ساعة وصافي هذا ما كان. دابا ال compte حنايا ملي غادي يحيدوا لنا ديك 1200 دولار، غادي تبقى لنا شي 800 في ال drawdown، يعني 50,800. okay، راه normalement ديك 800 دولار هي اللي غادي تكون عندنا في ال drawdown ديالنا كامل، حيت une fois كدير ال payout كيزيد يطلع معاك، كيطلع ال drawdown حيت trailing drawdown. okay، نتوما في هذا ال cas هذا ما خصكمش ديروا payout دغيا دغيا، طمعوا في الفلوس، لا صافي خاصني payout، لا لا، خاصكم تلعبوا حتى على ال drawdown ديالكم. من الاحسن تخلي واحد 1500 دولار في ال drawdown بحال هكا. okay، انا la façon باش غادي نخدم هذا ال compte هذا حاجة واحدة اخرى، نقد نبقى خدامو غير بالميكرو، نقد عاوتاني نخدمو غير ناخذ 100 دولار في النهار باش نكمل 30 trading days باش يقدروا يدوزوني ال live، نقد ندير له شحال من حاجه، فهمتوا؟ يعني هذا ال compte هذا دابا انا ما بقاش سوقي فيه بزاف، دايرو plus ou moins غير على ود ال documentaire هذا. وهذا ما كان. دابا تا ندير عاوتاني ال payout ديالي وداك الشيء، وديك الساعات عاد باش نهضر معاكم في review على هادشي كامل اللي داز، الموديل كي داير وكاع هادشي. normalement راه غير هادشي كامل حتى لحد لهنايا، لو وصلتي غير لحد لهنايا راه يكون déjà بان لك الموديل كيفاش، opening range gap، fair value gap وكاع داكشي. okay، ولكن حنا غادي نهضروا اكثر، نديروا review على كاع هادشي اللي وقع وصافي. المهم تنشوفكم في ال request ال payout. السلام عليكم. كنت déjà ريكورديت ال plan ديال ال withdraw، ساعة لقيت راسي نسيت ما انميوتيت الميكرو في OBS وبقيت كنريكوردي كنهضر بوحدي كي الهبيل. المهم معليش، غادي نوريكم عاوتاني على ال record. ها هو déjà كنت ريكورديتو، ها هو مازال حنايا في le 13 le 13 du 12، حيتاش دابا راه 12، دابا راه محسوب السبت حيتاش 12 الليل هادي. هنايا صاي كنت كنوري بانه ال dashboard تاكتواليزا، ها هي ديك 600 دولار. صافي غادي نزيدو تنوريو ال dashboard من بعد، نوريكم بانه غادي نمشي ندير request ديال payout ديالي وغادي تشوفوا شحال الوقت غيوصلني. صافي هنا تندير payout ديالي. okay، صافي ال request مشات، c'est bon. ال request درتها مع 11 و 14 دقيقة بالضبط، هي فين كيكون ال marché تيسد وهي فين كيتاكتواليزا ال dashboard، 11 و 14 دقيقة بالضبط. صافي هنا تنشوفوا بانه شفنا الجهة ديال ال Gmail مازال ما باينش فيها والو، ها هي عين. دابا هذه هنا راني كنت déjà دارت pause لل record وعاود طلقت، حيتاش قبل ما ملي درت ال payout ووريت ال Gmail بانه مازال ما وصلتني حتى شي حاجه، وقلت بانه une fois يوصلني ال mail ديال ال payout وداكشي غادي نعاود نطلق ال record، وعاود طلقت ال record غير باش نوريكم الدقيقة فوقاش كنت زعما فوقاش راني داير ال withdraw. اما هنايا راه داز الوقت، فهمتوا؟ عاود طلقت ال record عاد عاود درتو. المهم عاوتاني ندير pause بيد ما وصل ال payout عاد نعاود نطلقو. ها هو صافي payout وصل، و 17 وصلني payout، و 14 درت ال request، 15، 16، 17، 3 دقائق، في 3 دقائق وصلني ال payout. ما كاينه حتى شي شركة اللي كيعطيوك payout ديالك بهاد السرعة هادي من غير My Funded Futures. صافي وصلني هنا، غادي ها هو كيقول لك بانه تابروفا، وهنا تيقول لك بانه راه paid. صافي هنا كان مازال ما وصلني ال mail ديال Raiz، ولكني راه déjà الفلوس وصلوني في Raiz. ها هي هنا كنشوف في Discord بانه هي طلعت هذيك ديال محسن has been approved for payout ديال 1200. صافي يلا زيد زيد زيد. صافي دابا غادي نمشي لل Raiz، ها هو خلاص تكونفيرما paid، ها هو طالع. غادي نوري ال certificate، ها هي. صافي دابا غادي نمشي، ها هو Raiz، شفتو وصل في البلاصه. صاي 3 دقائق، 3 دقائق payout ديالك عندك. عاد غادي يوصلني من بعد الايميل ديال Raiz، الفلوس وصلوا قبل من ال mail. صافي هنا راني كنت جالس كنهضر مع راسي، عرفتي شحال هضرت في هذا الفيديو هادي، ما طلقش الصوت ولاباس، شفتو راه لاباس. كنت دابا بغيت نعاود نتشيكي داكشي كيبان باش عاد نقادا في واحد ال dossier، لاباس اللي رديت البال، ما كنا ما شتات ها الفوق بديت نمونطي. ها هي صافي هنايا وصلني ال mail، you just received 1200 دولار from My Funded Futures. صافي هذا مكان، غادي نمشي ندير لها ال withdraw من Raiz، غنخرجوها كامله. خلاص ال process راه معروف ديال Raiz، easy. صافي غادي يقول لك راه ال payout مشى. صافي هنا راني جالس كنهضر دابا بوحدي كالحمق. المهم معليش، صافي ها هو وصلني ال payout ديالي. okay، 21 ال payout déjà صافي عندي. هنا ما بايناش l'écran كامله، ها هي باش يبانو الدقائق، شفتوها؟ ها هو هذا و 17 تخلصت، 14 درت ال request في ال dashboard و 17 تخلصت، و 21 راه déjà عندي في Binance. صافي نعاود نرجع هذا كي كان هكايا. صافي، هذا ما كان normalement. ها هو كنت كنوري عاوتاني التاريخ باننا حنايا في هاد النهار وهاد الساعة وداك الشيء. صافي، هنا كنت عاودت رجعت لل dashboard تا نهضر معاكم. اللي كنت باغي نقول هو، ها هو ال dashboard. اللي كنت باغي نقول هو، هانتوما شوفوا فوقاش بدينا من le 16 du 11. اول trade فوقاش كان؟ من le 18. علاش طلعي le 16؟ le 16، le 16، ياك ما كانت جات بالسبت 16 17 18. ايا كانت جات بالسبت، هذا الاثنين، يعني من le 18 وهو ال compte عندنا. ها هو، ها هما كاع les trades، كلشي ها هو هنايا، ها هما هنايا عاوتاني هنايا هما طلعوا لنا ال withdraw ديالنا. نرجعوا لنوفمبر، ها هما les trades ديالنا في نوفمبر. يعني شوفوا شحال ديال الوقت خدينا هنا، قريبه شهر، 27 نهار بالضبط. okay، وها هو دابا ال drawdown اللي عندنا، عندنا 746 في ال drawdown. okay، هادشي خلاص، هادي دابا خدمتي à part. المهم وصلت لكم الفكرة ديال نفس ال plan ديال الفوركس، ها هو في ال futures حتى هو. يعني الا كان vraiment عندك ال skill وخدمتي على راسك، راك كتقدر دير هادشي في اي marché، اي marché كيما بغا يكون هادشي. okay، حتى الكريبتو بغيتو ندوزو له ندوزو له، خصنا غير شوية الوقت باش نخدم على موديل وصافي. okay، دابا ان شاء الله غدا ولا بعدو غادي نعاود ن recorder شوية في ال chart باش عاد نهضر معاكم شوية نيت مزيان على كاع داكشي. وهذا ما كان، تنشوفكم.